بسم آب وولد ومنفس قدوس أحد أملاك آمين. سجان سلامن نقويتانان مدحانينان إيسوس كريستوس أبزلكمو مسكولاتكم يخون. نالومي نستنتنو قالدما بزعبا قدوس قربان توساخي كخونيو أبزي نايلوم معنتي نستنتنو تمرت دما كابتن زحلفا تمرتي قرب نمردو حيل زباله كخوني خيليو كنفلطو كنمرمرو كنحسبلو دما اقداسي سلازخونه لو معنتي اب مسواتي قربان ويدما مسواتي قداسي زبل بخمي زي ابتن apostolic church زسمع زبليو بحفشا اتن ابيات كريستيانات كمين زردو نزبل ابز حلفه اب كلت خفيلنا رينا نيرنا لومو نريو تمساسالي اب كلتينا نخفلن مخنياتو اب قدوس قربان زلنا ارارادا ابتن apostolic church حدا عين سلازخوني سلازي بزعبا مسوات قداسي مسوات قربان كنبل كلنا اب اورينتال اورثودوكس زلنا تمرت حدا عينتيو اب بايزانتاين اورثودوكس زلو رديت حدا عينتيو اب رومان كاثوليك بيت كريستيان زلو رديت حدا عينتيو اب ونجيلاوين ابيات كريستيانات زلو يحواتنا دما كابزي فلي زبليم سلمنتايو تفليو ناتنا امنتك انتايو ابزيت معنا زقدسنا زلو بفلايتهم من اسيات اب اورثودوكس بيت كريستيان نمردو زشغركم بزحات كم زلوكم قمتالوني كومد مالتي بيت كريستيان اورثودوكس بيت كريستيان بزي مخنيات سلازي تردعنا قلطيفنا قديفنا يا خن كيد كنوسن ندل السبات دما دويلنا كنمرمر كنحسب عبيتنا يتا بيت كريستيان انتاي مخانو دما كنمرمر دما بزي قاطامزي صبو اغاطامون كخون يخليو بتغزابيهر زغلصلنا بيلنا نز غداي زي كنمرمرو دما غزابيهر منفس قدوس نخلاتنا يغلصلنا سلامنتاينا مسوات قداسي نبلو سلامنتاينا مسوات قربان نبلو ويدما منفساوي مسواتي spiritual sacrifice بخمي تبغيسنا انا كوم نبلو اتن كالوتي حواتنا كريستيانا دما نزخ نبل كلونا سلامنتايوم بغيغا زردونا انتيلنا مجمرتا ابزي كنحسبو المتان قلص خغبرا اتي ابقرانيوم مسواتي سلازخونه سلحاتياتنا سلملو علم ون مسواتي زخونه غويتانان مدحينان يسوس كريستوس زتخفللنا وعلت اتي مسواتي سلينا زخونه مزي متحواسن مدبلاقن سلازلوم بزي مخنيات دما تنحاوريات ابيات كريستيانات نتي ناي مسقل يسوس كريستوس زغبرو اب نفس وكف قداسينا كم عرب سقلت نسقلو زلونا زمسلون ون اي سانون يخونو اتي نايتن ابيات كريستيانات مهرتغن انتاي اورثودوكس بيت كريستيان ابز غداي زي انتاي لا تستمر كنمرمرو غن صبوين كريستوس مسواتي زخونلنا اب قرانيو حنسابن نحوارون مخانو مفلات اقداسيو صاني حقن اموداتا كغلصيم اب اوريت دم انسساتات كم زنبره زي نوريتن حدش كدانن صبوق غيرا زتقبلت بيت كريستيان تن apostolic church دما ابزي لعل افلوطون كالتن سلازلون نزين لو معنت نمهارو زلنا بزعبا بولي كيدان مفلاط اقداسنت الله نزي مسواتي قربان مسوات قداسي نبلو زلنا نخنفلطو ابولي كيدان زلو مسواتات صبوق افلوطو كهلونا عقمي زحاتتي مالتي بزعباتي ليك انا كهنات ناي اوريت زنبرو ليك كهن ناي اوريت نبرو انتاي كمي عينت اغلغلوت كم زنبروم مفلاط مردا مزت مهرتزي صبق رديتي هبي بزعبا فاسيكا باس اوفر صبق افلطو ابولي كيدان انت زيبلنا نزلو ما انت نزاراربل زلنا بصبق كنردو كحصرنا يفلطت مالتيو يوم كيبر مالت دما معلتي حدقت حطياتي بزعبا زي صبق اخل افلطو خلونا له نز كله لو ما انت كنزورزرو اينخالن كن اتهم كنمرمر ندلي ويدما فلطتنا خنعبيو ندلي عمقت ناي بيت كريستياننا كنفلط ندلي كن قدمي مقدافنا وي اب اورثودوكس بيت كريستيان وانجيل كمزي يله زمسلنا كندمنتا عميق تمرت حيزا خمزلا هدئ نمبال كن حغازون كخون يخيل يحسب ابز فطرت معراف 14 زلو بزعبا ملك صديق انترينا دما حد صبق رديت نركب قدميو ناي انسساتات مسواتو كان تنبره ابزي ابوزي مسبصحنا كن
حدش مسواتي جيرو كاب نايدم انسساتات ووص زبل مجمرتا غزي اوريز فطرت مراف 14 زلو كاب سرناين كاوينن غيرو مسوات زغبره اتي ناي يسوع كريستوس سيمبولايز ويدما ملكت زخونه ملك صديق نريو مسواتي فولي زخونه مسواتي اذا دما اذا حجي بيت كريستيان تتقملو زلا مسواتي ازي ابز فطرت 14 تتقيسو زلو كابنا اوريت زوسدنايو حبستن وينن غويتانا يسوع كريستوس بعلة حمص زغبرو حبستن وينن ايترسعو ناب املاح نقربو حياب كاب بيت كريستيان ويدما قربان الله انت عينت قرباننا نقرب وين انت عينت حيابنا نمص انتلنا اتوم امنتي نخنبارخ بتنهبو مباديو بتي نقربو بزعبا الشرديو كلم حجي انتايكم تتقوموا خم دليتكم النهبونا املاح حياب بيت كريستيان دما خابتي زمص حياب حيزا ناب املاح ناب التر ناب مسواتي تمصيا انت عينت حبستن وينن حياب قربان حيزنا نخيد نزد ما منفس قدوس نحنا بخنفلطون كردانان بزيكل ناب سغان دمنا يسوع كريستوس بمقرب منفساوي قربان سغان دمنا يسوع كريستوس كم نمجب يجبر سلازي نحنا ناب املاح نقربو حياب الله منفس قدوس دما نعنا سغان دمنا يسوع كريستوس قربان زهبنا حياب الله سلازي عبي مستير زلو ويو بزعبا زخ نمرمر كلنا حواري قدوس باولوس نابرومي 11 فقد 36 كل خابيو بؤون نعون دما يمو نعون زلالم كبر يخون يبل كله كاب املاح تاملاح كاب تاملاح ذهبنا تصقا حبستن وينن نمص ناوي ونيلو منفس قدوس دما نفس غان دمنا بيسوع كريستوس قريبو قيرو لويتو ذهبنا معدي مسواتي قدوس قرباني سلازي بزعبات مسوات زبل بزح غزي نمردو كبد زبل سل زخونه بزي دما زعنقفو منسيات وحدات هيكونون نزي مردا ابيوم بقاولا نورثودكس بيت كريستيان مغدافن سغاب حجي ابناي اوريت مسواتيم زلو خبلو زدفرو منسياتن وحدات سغاب زيكونو غزينا خنطقملو سلازلنا غزي خفيلنا مصحف قدوس بمنباب بزعبا اوريدي بزعبا حدش كيداندي بزعبا اورثودكس امنتنا زتصحفه صحفات ممرمار جن كقدسنا عينوت مسوات نمردا كلته خ مصحف قدوس كتقسي سلامنتاينا نحنا دق سبات مسوات قربان كنبلو خلنا سلامنتاي زخبد زلو تا مسواتي سلامنتاي تخبد زلا بيناي نريا خم زلنا نمرمار كتحجزنا انبار حواري قدوس باولوس نابرومي 12 حد زبله كم زلو امبارسي احواتي نسغاهم هياون قدوسن ناملاخ به زبلن مسوات غيركم كتقربو بمحرت املاخ امعدكم الله يبل ازيا دستبل قاليا نسغاهم هياون قدوسن ناملاخ به زبل مسوات غيركم كتقربوسي بمحرت املاخ امعدكم اللهم إذا مالت إلي ترجو ما يبعلو رأي وابتقال أملاخ إذا مالت إتينا أمرو منفساوي أقلقلوتكم بقى أمرو منفساوي أقلقلوتنا ناب أملاخ نقربو مسواتي ألو نسدما نسغانا نقربو مسواتي كيرنايو نسغانا مسواتي كيرنا ناب أملاخ نقربو إنا سلزبلنا وين زمهروز سلازم هرا حواري قدوس باولوس جن نتي اب قرانيو ام مسقل مسوات حطياتنا زخونه يسوع كريستوس تكئو مالت جن ايسمعني كما يكونن هذا بيت كريستيان مسوات قداسي خطب له خلا ناب اوريز زمل سايكونن مسترم بركن ردو لنا عمقوتم بركن ردو لنا مسوات قربان كنبل كلنا بزحات مدسيات بزنجر زتسانا بوديهم انتاين مالو جن بيت كريستيان إذن أي بلسقنا ونجل مسي زلو انتهي زبل زلو أكالاتنا سقانا ولا حد يعتقبر أيقبر أقداس يكونن ما ترى يكونن يزبل زلو زقدس مسي يسوس كريستوس من رخاب تراي هوري قدوس باولوس كن ولا سقانا ونتسه كخون ني أملاخ مقدس كخون مسوأ تجرنا أبكر ما أملاخ كنقربو خمزلنا جن زقاء بأمرن بمنفس مخانو أبقال أملاخ تتصحيف زلو
ካልኣይቲ መስዋዕት ንራእያ እዚኣ ጽቡቕ ጌራ ከተረዳእኒ ሐዋርያ ጳውሎስ ናብ ዕብራውያን 13:15 ጽሒፍዋ ዘሎ ንኣምላኽ ኩሉ ሳዕ መስዋዕቲ ምስጋና ማለት ንስሙ ዝእመና ፍረ ከናፍር ነቕርብ ይብል እዚኣታ መስዋዕቲ ቅዳሴና እንታይ ናይ ምንታይ መስዋዕቲ ናይ ምስጋና መስዋዕቲ ኣምልኾና ብቅዳሴ ኣቢልና ስለንገብሮ ነዚ ድማ ንኣምላኽ ኩሉ ሳዕ መስዋዕቲ ምስጋና ኢልወሎ ማለት ኢሉ ኢኻ ዝትርጉሞ ንስሙ ዝእመና ፍረ ከናፍር ነቕርብ ይብል ቶም ኣገልገልቲ ዲያቆናትን ካህናትን ክመርሕዎ ከለው ምእመናን ድማ ተሰጥኦ ክቕበሉ ከለው እዚ ካብ ከናፍርና ዝወፅእ ምስጋና ኩሉ ሰብ ተሳቲፉ ንክኸይድ ኣብ ቅዳሴ ከይተሳተፈ ዝኸይድ የለን ሰኣነቲ ናይ ቅዳሴ ምፍላጡ እሳቶም ጥራይ ይበልዎቶም ዲያቆናትን ካህናትን ምባል ክህሉ ይኽእል እዩ ግና እንዳተረዳእና እንድሕር መፂና እቶም ምእመናን ንቕበሎ ኩሉ ክንብለሎና እቶም ኣገልገልቲ ዝብልዎ ድማ ኩሉ ክብልዎ ኣለዎም በዚ ድማ ናይ ምስጋና ናይ ከናፍር ፍረ ምስጋና ነቕርቦ ስለዚ ቅዳሴና መስዋዕቲ ቅዳሴ ነዕርግ ኣሎና ክንብል ከሎና ናይ ምስጋና እዩ ነቕርቦ መስዋዕቲ ንምገቦ ቁርባንከ ኣየና ይተልና ስጋን ደምን ናይ ጎይታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ እዚ ኣምልኾ እዚ ድማ ካብታ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ሓሙስ ዝገበራ እዚ ስጋ እዩ እዚ ድማ ደመ ኢሉ ዝገበራ መስዋዕቲ ቅዳሴ መስዋዕቲ ምስጋና ሓንቲ ዓይነት ሕብረት ዘለዋ በዚ እቲ ኣምልኾና ዝኸይድ ዘሎ ነዚ ድማ ስሉሳዊ ኣምልኾ ንብሎ ወይ ድማ ናይ ስላሴ ኣምልኾ ዝገበረ ንብሎ ንኣብ ንወልድ ንመንፈስ ቅዱስ ነምልኾሉ እዩ ናይ ቅዱሳን በዓል ክኸውን ይኽእል እዩ ናይ መላእኽቲ ዝተገበረ በዓል እውን ክኸውን ይኽእል እዩ እቲ ስም ናይቲ መዓልቲ ዝተዘከረ ክኸውን ይኽእል እዩ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ቅዳሴና ግን ንምገቦ ስጋን ደምን ናይ ጎይታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ምዃኑ እዚ ቅድሚ ኩሉ ክፍለጥ ይግብኦ ነዚ ድማ ኩላትና ንፈልጦ ነገር ይመስለኒ ነታ መስዋዕቲ ክንብል ከለና ግዜ ብዙሕ ከይወሰድኩ ከለኹ ነታን ከብረሃ ግን መስዋዕቲ ኢየሱስ ክርስቶስ ሓንሳብን ንሓዋርን ዝገበሮ ዘይድገም ንሱ ድማ ኣብ ቀራንዮ ኣብ መስቀል ዝተፈጸመ እዩ እዚ መጽሓፍ ቅዱሳዊ እዩ እተን ሐዋርያውን ኣብያተ ክርስቲያናት ዝበሃላ ድማ እሙንተአን ኩለን ኣብዚ እዩ ናይ ቀራንዮ መስዋዕቲ ኣይድገምን ኢየሱስ ክርስቶስ ዝገበሮ ሓንሳብን ንሓዋሩን ዝገበሮ እዩ ሐዋርያ ቅዱስ ጳውሎስ ኣብ ዕብራውያን 10:12-14 ተንቢብና ከምዚ ዝብል መልእኽቲ ኣለዋ ክርስቶስ ግና ነቶም ዝቅድሱ ብሓንቲ መስዋዕቲ ንሓዋሩ ፈጸሞም እሞ ንሱ ንሓዋሩ እትኸውን ሓንቲ መስዋዕቲ ስለ ሓጢአት ምስ ኣቕረበ እቶም ጸላእቱ መርገጽ እግሩ ክሳዕ ዝኾኑ እናተጸበየ ኣብ የማን ኣምላኽ ተቐመጠ ይብሎም እንታይ ገይርዋታ መስዋዕቲ ሓንሳብን ንሓዋሩን ንምንታይ ስለ ሓጢአትና ሞተ ንብሎም ስለ ሓጢአትና መስዋዕቲ ዝኾነ ኣብ ክንዳና ንሕና ሓጣኣን ክንስና ናትና ሞት ወሲዱ መስዋዕቲ ኣብ መስቀል ዝኾነ ሓንሳብን ንሓዋሩን ዝተገበረ ምዃኑ ድማ ሐዋርያ ቅዱስ ጳውሎስ ገሊጸልና ኣሎ ቤተ ክርስቲያን ቅዱስ ቁርባን መስዋዕቲ ቁርባን ክትብሎ ከላ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ቅዳሴና ኢየሱስ ክርስቶስ ከም ናይ ዓርቢ ስቕለት መጺኡ ተሰቂሉ ተገሪፉ ሕጂ እውን ከምኡ ማለት ኣይኮነን ዘስምዕ ዘሎ ኣይኮነን እንታይ ዳ ነቲ ዘምፃናዮ ሕብስትን ወይንን መስዋዕቲ ስለ ዝኾነ እዚ ድማ ምስቲ ናይ ሓሙስ ርክብ ዘለዎ ምስቲ ናይ ቀራንዮ መስቀል ርክብ ዘለዎ ብግብሪ ብዕዮን ስራሕን መንፈስ ቅዱስ ዝፍጸም መስዋዕቲ ኢልና እንቅበሎ እምበር ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ቅዳሴና ንሰቕሎ ኣሎና ማለት ዘስምዕ ከምዘይ ምዃኑ ፍልጠትና ክነበርኾ መጽሓፍ ቅዱስ ዘለና ምርድዳእ እውን ክነስፍሖ ጽቡቕ ኣገዳሲ ነገር እዩ ኣብ ቸርች ፋዘርስ ካብቶም ኣቦታት ዝረኸብናዮ እሙንቶ ድማ እዚ spiritual and bloodless sacrifice ብሎ ንመስዋዕቲ ቅዳሴ ወይ ድማ ነቲ መስዋዕቲ ቁርባን ንብሎ ዘለና spiritual እዩ መንፈሳዊ ማዕዲኡ ፍሉይ ዝኾነ ማዕዲኡ ታራ ዝኾነ ማዕዲ ኣይኮነን bloodless sacrifice ደም አልቦ sacrifice ኢና እንብሎ ቤተ ክርስቲያን ደም አልቦ sacrifice አትብሎ ንቅዱስ ቁርባን
أب أوريت زفسس دم الله انسسا سلازمص سلازحرد زفسس زنصق الله ناي حدش كيدان دم نا يسوع كريستوس جن دم ألبو مسواتي حبستي كم زلو وندار أنايو سجانا يسوع كريستوس لنا نمجبو نتي صوا وين دما اندارا انا يخلنا بجبري بعيون منفس قدوس زتقيره نزي دما دم يسوع كريستوس يلنا النسوتيو صوا سلازخونه ازي دما مستني حاموس حبرت سلازلو مستني وعلت مسقل حبرت سلازلو نزي مسوعات زي بجبري بعيون صراحن منفس قدوس اندمجبو مخاني بزي مخنيات spiritual and bloodless sacrifice نبلو bloodless دم ألبو مسواتي لنانزوام أبلي كيدان ردو إنك خون نتسفح زغنا نجار بعلهم كيدكم متان كتمرمروا كتفتشوا وكتريوا قال إن إيش هيك خفتون دحر كوينة جنت مسواتي كميلو خمس ردعنا نقاب النت أبلي كيدان مسواتي كفتسم كله دم إنسساتات يمتص الدم يفسس نعوقو زمرح دماء ليك أكهنات نيري نحدش كيدان كي اتليك أكهني حدش كدان نسو إيسوس كريستوسي بعلو هوريا قدس باولوس صحيفو وخمزلونا بإبراويان اتليك أكهناتني حدش كدان قويتانان مدحينان إيسوس كريستوسي اتي بقع زمت زنبره أبولي كدان نسو دما أماتيوس معرف سلسة زلو متمق ملكوت قدس يوحنس إنه حتيات علم زرحق جنشل أملاخ يلو نيسوس كريستوس غنشلني حدش كدان كمني غويتانا يسوس كريستوسي نسو دما كابدينا خلق قدس دنجل مريم زتولده نمدحنا قبل حطياتنا نمسبر كاب حطيات نمصراي قبل دما سلينا اب قرانيو مسواتي زخوني سلازي اب حدش كدان بعلو ليق كهناتي بعلو مسواتي غنشل زخوني اتيوم كيبرز بلنا دما حدقت حطيات معالت زنبره دما حدقت حطياتنا زهابنا نصا زغبرنا كابتعدا زوصانا دما بعلو يسوع كريستوس مسوء بوتا نيرو ات مسوء بوتا دما اب قرانيو ام مسقل تفصيمي بزي مخنيات مسواتي قداسينا مسوات قربان كنبل كلونا ناي مسغانا مسواتي كم زبلنايو مسقل دما مسوئي كم زخونه the cross is the instrument of Jesus Christ in our salvation الى مبوتاتنا دما the cross ات مسقل instrument مسارحي ناي غويتانان مدحينان ኢየሱስ ክርስቶስ امنتاي مسارح تتقيملو اب دحنتنا تتقيملو ስለዚህ በዚህ ምክንያት ሐዋርያ ቅዱስ ጳውሎስ በመስቀሉ ሰላም ገበረ ዝብሎ اب መስቀል መስዋዕቲ ዝኾነ መሳርሒ ናይ ድሕነት ዝተጠቀመሉ ንመስቀል ጥራይ አይኮነን اب ድሕነት መሳርሒ ተጠቂመሉ ዘሎ ዘልና ዩክሪስት ቅዱስ ቁርባን ማለት እዩ ንቅዱስ ቁርባን ድማ በወይንን بحبستن حليفو منفس قدوس انتا كم نمجب غيرنا سغان دمن نا يسوع كريستوس كم نمجب غيرنا مستون قدامو تابوتات كاب حنت صوا كم نستي كم نمجبن غيرنا نابتاني حموس ني حواريات مساوتهم حبرت يبنا مستاناي قرانيو حبرت يبنا سلازي بيت كريستيان نزا عمق مهرون افلوطون اتاساسيرا زمهارتو انت زي كوينو ኢየሱስ ክርስቶስ አብ ነፍስ ወከፍ ሰንበት ቀዳሴና ሳክሪፋይስ ንሰቅሎ አሉና ማለት ከምዘ የስምዕ ግን ርዱእ ክንገብሮ ይግባዩ ትምርቲ ቀሊል አይኮነን ብዙሕ ምርዳእ ስለዘድሊ ንመደምደምታ ዝኾነና ግን ኣብ ወንጌል ዮሐንስ ዘለዋ ምዕራፍ 6 ፍቅዲ 34ን ፍቅዲ 51ን አንቢበ ናይሎ ማንቲ ትምርተይ ክዛዙመ ከምዚ ድማ ይብል ሽዑ ንሳቶም ጎይታይ እቲ እንጌራቲ خا كل صحابنا بلو يسوس بلوم انجرا هيوت اني نباي زمص ايطمن باي زامن كوتو ايصمن يلو سلازي نبي يسوس كريستوس ممصا مالت حاده خابت ناي دحنت مسارحيو زتتقملو مسقل يلنا مسقل طرا يكونن انسترومنت ناتو تتقيملو vehicle of the spirit زتبهاله دما نحبستن نوينن دما مسارحي اب دحنت غويتانا يسوس كريستوس تتقيملو بزي دما منفس قدوس حاليفو زيتم مغبي كم نمغب زغبرنا منفس قدوس يم اب 50 حدن زلا دما كم زيبل اتي خاب سماي زورد انجرا هيوت اني كابزي انجرا زي زبلع زبله نزل عالم كنبري اذا انا من انت هيوت عالم زهبو انجرا خا سغاي بلوم يبل
سجو هيبنا دمو كنمجبو كنستيو هيبنا بزما عدز دما نايزل عالم هيوت كم نركب زجبرنا مسارحي قدسنو مسارحي نايدحنت كم زجبورا نري سلازي جابير منفس قدس كما يابيلو يمجبنا كم زلو بزعبا زي كن عبيل لنا رادادانا بزعبا قدس قربان بزو حفلوت زيبلنا ابتزا حالفه قلل زبلت مرتاز زلو خيدنا كنكاتاتولو نخالينا محتات اقداسيو من باب اقداسيو صبوق مدلاوات ناي قال املاح افلوط مغبار دما اقداسيو ابيت املاحنا دما كابت زلو اغرغر وصينا قدس قربان بسلامو مگدي كنوستو هدو زغونه نياملخو بيت املاح كهلونا دما እግዚአብሔር بصغو خردانا فقاد يكون ابزمص تمرتنا نريو حمش عينت مسواتي ناي اوريت كنرينا ምክንያቱ ነዘሎም ዝማሃርና ያውን ሓጋዚ ክኸውን ይኽእል እዩ ናኣፍልጦናውን ክድግፍ ስለዝኽእል ናይ ሽዑ ሰባት ይበለና ሰሰናዩ ብሩኽ ግዜ